السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نبلش بالشابتر الثالث بالسيلبس مالتنا اللي هو راح يكون شابتر الرابع بالمنهاج مال بالتكست بوك اللي أنا أصلا already يعني مصادقكم إياه عن الموديل الأوبجكتيفز من هذا الشابتر إنه نسوي identifying TCP/IP protocol, explain how TCP/IP protocols correlate to layers أو يعني تتعامل ضمن اللاير مال الأوسي موديل. الأوبجكتيف الثالث الأدرسينج سكيم بالTCP/IP بالنسبة للIP version 4. أيضا عندنا نسوي description لل DNS domain name server أو domain name system وال DHCP Dynamic Host Configuration Protocol. السيرفيسز المقترنة بال TCP/IP protocol والapplication layer protocols لل TCP/IP أيضا نسويها ناخذ description بسيط عنها. ال TCP/IP protocol suite يتكون هو عبارة عن protocol يتكون من sub protocols اللي هما ال TCP ال IP ال UDP وال ARP. راح نجي عليها واحد واحد ناخذ شرح بسيط عنها يعني وصف بسيط عنها عم تكون عندنا فكرة عنها. بس قبل هاي أنطيكم فكرة بسيطة عن موضوع ال TCP/IP model. هسه هنا راح تلاحظون أكو إنه TCP/IP model وال OSI model. ال OSI model هو اللي أخذناه بشابتر 2 وال TCP model هو فد موديل مبسط عن من ال TCP/IP يعني هو كعمل ما يفرق عنه شي، لكن احنا قلنا انه اكو معظم الكيسز ما نحتاج انه ندخل البرزنتيشن لاير والسيشن لاير، فهاي الثري لايرز كلها اندمجت بلاير واحد. يعني هنا راح يصير application زائد session سوري يعني قبل السيشن زائد presentation. والترانسبورت لاير اللي هو نفسه هنا أيضا عندنا ترانسبورت لاير اللي هو هنا لاير 4. هنا كنا نسميه النتورك لاير اللي هو لاير 3. هنا راح يسموه الانترنت لاير. والنتورك انترفيس لاير راح يدمج لاير 2 زائد لاير 1. كبروتوكولز بالنسبة لهاي اللايرز بالنسبة للابليكيشن لاير HTTP FTP Telnet Network Timing Protocol Dynamic Host Configuration Protocol والبينج. الترانسبورت لاير بالحالتين هو ال TCP وال UDP، يعني احنا اخذنا description بسيط عنها بشابتر 2 already. الانترنت لاير او بالنسبة لل TCP/IP model واللي هو النتورك لاير بالنسبة لل OSI model. البروتوكولز اللي تهمنا الاي بي انترنت بروتوكول او انترنت ادرس بروتوكول، اي ار بي ادرس ريزوليوشن بروتوكول، اي سي ام بي انترنت كنترول مسج بروتوكول، وانترنت جروب مسج بروتوكول الاي جي ام بي. وبالنسبه لل نتورك لاير الايثرنت راح ناخذه ان شاء الله. شنو الفكرة؟ انه احنا اذا نلاحظ معظم النتوركس راح تعمل بال TCP/IP نتورك. ليش؟ البوبولاريتي مالته زادت بسبب انه هو لو كوست. ثانيا الكوميونيكيشن ممكن ان يكون between two dissimilar platforms او مو بس two، اكثر من platform
2 platforms 4 platforms 5 platforms. يعني الأجهزة اللي يصير بيها communication مو إلا تكون متشابهة dissimilar اللي هي opposite مال similar. الفيشر الثالث إنه هو open nature protocol، يعني ما محدد في البيئة أو environment محددة. الفيتشر الرابع إنه هو routable. الداتا ممكن تنقل between more than one LAN أو LAN segment، يعني مو إلا خلال ضمن LAN واحد، لا. يعني إحنا عندنا نتورك، ضمن هاي النتورك خلينا نجي هنا نبسطها. عندنا سويتش مرتبط بكذا بي سي، هذا بي سي 1 هذا بي سي 2. طيب وراح احنا نريد نوصل هاي نتورك 1 هاي نتورك 2 بيناتهم خلينا نقول 1 connection. أيضا هنا أكو سويتش، هنا أكو بي سي. أنا أريد روت يوصل من بي سي 2 إلى هاي البي سي النتورك، هاي مثلا خلينا نقول بي سي 3. فالتي سي بي آي بي يضمن لي إنه راح ينتقل هذا المسار ويوصل لهنا من هذا السورس إلى هذا الديستنيشن. فهذا معناه إنه هو routable for more than one LAN أو LAN segment. الفيتشر الخامس flexible، يقدر يشتغل على نتورك بها combination of operating system أو network media. الديسادفانتج مالته الوحيدة إنه يحتاج more configuration، لكن إنه هو صح أنا يحتاج configuration كل step، لكن configuration مالته usually هو بسيط. هسه نجي ناخذ ال TCP/IP protocols core protocols. in general احنا ال core protocols اللي تهمنا هي two protocols. الأول TCP/IP Traffic Control Protocol، والبروتوكول الثاني هو ال IP Internet Address Protocol. فنجي نبلش يعني بال TCP. هو Transport Layer Protocol provide reliable data delivery service. ليش احنا قلنا انه إذا تذكرون كان يسوي 3 way and shake. قبل ما يسوي transmission للداتا بين السورس والديستنيشن. بناء على ذلك هو يعتبر connection oriented protocol. طبعا هذا الشيء ناقشناه ب chapter 2. ولذلك هو شيء يسوي establishing connection بين ال two nodes أو source with destination before transmitting data with TCP and shake. sorry هاي هنا أكو سي زايدة. يسوي sequencing لل data، لأنه احنا قلنا الداتا من تنقل player 3 player 4 هي عبارة عن segments. راح تكون الداتا يجي يقسمها إلى segments عمود يضمن إنه هاي الداتا كلها توصل وما راح يصير congestion أو full traffic ويسبب ضياع. فإذا هاي segment. فمن صارت segment مثلا هاي segment number 1 هاي segment number 2 number 3 number 4 number 5. هسه راح نجي نشوف ال TCP segment. اكو فد فيلد مسؤول عن السيكونسينج.
بحيث يضمن إنه هاي هنا كانت يم السورس هيجي. مثلا الديستنيشن استلمها بهاي الصورة. اثنين واحد أربعة ثلاثة خمسة. فهو مسؤول إنه يسوي لها سيكونسينج بحيث ترجع لهاي الصورة. سيكونسينج ترتيب. الفيتشر الثانية اللي موجودة بي اللي هي الفلو كنترول. الترانسميتر ينتظر acknowledgement من ال ترانسميتر اللي هو source، راح ينتظر acknowledgement قبل لا يدز هاي الداتا، وهاي ال acknowledgement راح تكون من ال destination. ال TCP segment format راح تكون encapsulated by IP datagram بالنتورك layer اللي هو layer ثالث، ولذلك تسمى IP datagram اللي هي شنو الداتا، أو كنا نسميها الباكت، ماكو فرق بيناتهم. نجي لل TCP segment. ال TCP segment تتكون من source port destination port. source port إذا هنا راح تلاحظون هي 16 بت، وأيضا ال destination port هي 16 بت. ليش؟ لأنهم هذول كلهم عبارة عن 32 بت. والsequence number acknowledgement header length ينطي indication عن طول الهيدر. إذا أكو reserved packet هاي مجموعة flags يعني حاليا مو مهمة بالنسبة لنا. sliding window size checksum اللي هو يتأكد إنه ما صار فدلوز بالداتا عن طريقة يسوون check sequence checksum اللي هو للcorrection. urgent pointer هذا pointer يستخدم إنه في حال إنه أكو بالداتا فد جزء جدا مهم فهو ينطي indication عن مكانه. الأوبشنز والبادنج الأوبشنز هذا optional يستخدم لأغراض خاصة أو فد application خاص. البادنج هو فد bit number of bits تكون free، بس لازم نقدر نستخدمها عمود نخلي الفيلد مال الداتا يكون 32 بت. يعني إذا نقلنا 60 بت of data، السيجمنت ايش راح تكون؟ السيجمنت هي قلنا هنا ايش دا تصير؟ هي 32 بت، فاجا بالفيرست سيجمنت هي هاي 60 بت راح يقسمها إلى 32 الأول سيجمنت. زين هسه إذا قلنا 60 هاي شنو هاي الفيرست سيجمنت، نجي السكند سيجمنت راح تكون 60 ماينس 32، الناتج راح يكون 28 بت. فالسكند سيجمنت ايش راح يساوي؟ 28 بت زائد 4 بت بادنج. ليش هاي 4 بت؟ لأنه احنا عندنا 32 بت ما يصير ندز أقل منها، فناخذ 4 بتات بادنج تكمل يكمل يصير 32 بت ويسوي ترانسميشن. إذا بقى عندي بت واحد، يعني مثلا عندي
65 بت ماينس 32 راح يطلع 33 بت. هذا 32 شنو هو؟ first segment data sorry not segment data first segment data خلينا نقول، لأنه السيجمنت هي كل هاي. صارت عندي 32 أول واحد، زين ماينس 32 بقت 33 واحد. الثاني second segment data بقى عندي واحد، واحد هذا ما أقدر أدزه واحدة، فإذا إيش راح يصير؟ راح يكون واحد زائد 31 bit of padding. الفلاكس المهمة اللي موجودة بال TCP segment السينكرونايز والأكنولجمنت اللي تسوي indication لل purpose of segment قبل sending وال transmission sending and receiving sorry يعني ما أقدر أسوي sending أو receiving قبل ما أعرف إنه هاي الفيلد هاي الفلاكس. الشغلة الثانية source port وال destination port تعطي قايد إنه هاي الداتا ال correct purpose اللي اندزت إلها للديستنيشن. فالديستنيشن بناء على البورت نمبر اللي راح نعرف بالجزء الأخير من هذا الشابتر شنو معناته البورت نمبر. البورت يدل على الابليكيشن is indication for application which data used for. فراح ينطي الديستنيشن يعني اللي خلينا نقول جهاز الاستلام indication إنه شنو الغرض من هاي الداتا هو راح تستخدم. السيكونس نمبر والacknowledgement number used to arrange segments in correct order. يعني إيش راح يسوون؟ عملية sequencing. TCP handshake. قبل لا أروح TCP handshake بالتكست بوك تقدرون طبعا هو نفسه هذا TCP segment اكو تيبل بالبيج اللي وراه نقدر نعرف منه انه كل واحد شنو الغرض منه وش قد اللينث مالته. source port اللينث مالته 16 بت indicates port number at the source node. Port number is the address on the host where application makes itself available to incoming or outgoing data. destination port أيضا 16 بت. sequence number 32 بت. sequence number هنا ماخذ الرو كله اللي هو قلنا هذا الرو هو عبارة عن 32 بت. acknowledgement 32 بت هذا acknowledgement. TCP header length 4 بت ينطي indication إنه ايش قد طول الهيدر مال الهاي. reserved بت 6 بت reserved flag. اكو flags URG والacknowledgement والPSH والRST والsynchronize والFIN هاي كلها لها يعني description معين. طبعا هي مو مطلوبة منكم بس ممكن أن تطلعون عليها لفائدتكم.
sliding window size 16 bit أيضا هو ما مطلوب منكم، لكن الفكرة إنه عرفوا كل واحد إيش قد اللينث مالته. checksum هو اللي يسوي correction على الداتا ويتأكد إنه ماكو loose data 16 bit اللينث مالته. urgent pointer هو 16 bit. قلنا الفكرة منه إنه ينطي indicating على الفيلد إذا أكو urgent data وين راح تكون موجودة. options هي 32 بت أيضا يعني أغراض مستقبلا حاليا مو مطلوبة منكم. البادنج هي variable length اللي شرحنا بها، والداتا أيضا هي variable length لازم، بس قلنا إنه السايز مال TCP header is 32 بت. عمود إنه يطابق، يعني إذا داتا دزيناها مثل ما شرحنا 60 بت راحت 32 بقت 28. 28 هنا ما راح يقدر يدزها، راح يصير السيجمنت ناقص 4 بتات، فراح البادنج يضيف لها 4 بتس عمود يحقق إنه حصل 32. نرجع لل TCP sequence. هنا الفكرة من TCP sequence أكو 2 كمبيوترز. طبعا قلنا هاي هنا دا يسوي الهاند شيك بين كمبيوتر A وبين كمبيوتر B. فراح نجي ناخذ الرسم هاي أفضل يكون. هسه كمبيوتر A ايش راح يسوي؟ راح this request for connection. أول step request for connection. ايش راح يدز؟ راح يدز sequence number اللي هو random sequence number، والacknowledgement هاي معلومة لكم الفيلد مالته كله راح يكون أصفاره. وصل هذا sequence number المن إلى كمبيوتر B اللي هي الثانية، راح تعطي response. شنو الريسبونس مالتها؟ راح يكون synchronize acknowledgement B، يعني راح يسوي synchronize للacknowledgement إنه أني هاي الacknowledgement مالتك سويت لها synchronize ودا أجاوبك، بس هم أنتظر منك جواب. وهسه أرويكم شلون يرجع على أي جواب. راح ينطي random sequence number هنا نهايته هذا اللي هو 69، وينطي acknowledgement للA. شنو هي acknowledgement للA؟ راح تكون نفس السيكونس نمبر اللي دزه A بلس 1. لذلك لاحظوا هنا نهايته 58 558، هنا نهايته 559 اللي هو السيكونس نمبر مال A بلس 1. بينما acknowledgement السيكونس نمبر اللي جاء من البي هو راندوم، يعني هنا بدأ براندوم، يعني أي نود يعطي أول سيكونس نمبر يعطي راندوم. هنا نطى راندوم، هنا سوى الريسبونس مالته، خلى الاكنولجمنت اللي عطاها نفس السيكونس اللي استلمه سيكونس نمبر بلس 1، رجع للأي. ليش بلس 1؟ لأنه الأي اوريدي عنده هذا السيكونس نمبر، نعطاه راندوم سيكونس نمبر مالته، يعني سيكونس نمبر للبي صار راندوم وهنا راندوم، لكن هذا الراندوم اعتمد عليه البي وجاوب ونطاه acknowledgement انه هذا الراندوم بلس 1. انه يريد ينطيه indication انه يابا اني accept هذا acknowledgement sequence مالتك او synchronized acknowledgement. وسويت connection established. فايش راح يجاوبه؟ راح يجاوبه acknowledgement والsequence نفسه اللي استلمه منه اللي هو 559. لاحظوا هو هنا نفسه، وانطاه acknowledgement شو تساوي؟ هي نفس السيكونس نمبر بلس 1. هذا ايش راح يكون؟ B sequence number plus 1.
وهذا راح يكون sequence number for A plus 1. فهاي ال 3 way handshake بالنسبة لل TCP، ويضمن إنه ما يدز داتا قبل ما يكون destination ready إنه أو جاهز إنه يستلم منه الداتا. في حال إنه ما استلم منه هذا ال synchronized acknowledgement ما راح يسوي transmission للداتا، ويبقى يشيك قبل إلى أن يستلم ويسوي connection. اليوزر داتاجرام UDP اللي هو البروتوكول الثاني بالنسبة لل TCP، أيضا transport layer protocol provide unreliable data delivery service. ليش؟ احنا قلنا ال TCP هو already connection oriented protocol. ليش؟ بسبب هاي عملية 3 way handshake. بينما اليوزر داتاجرام ما راح يكون، هو non connection oriented. ولذلك إنها باليو دي بي ما راح نضمن إنه الداتا كلها راح توصل للديستنيشن، ولذلك هو provides unreliable data delivery. الكونكشن ترانسبورت سيرفيس مالته تتضمن الفيتشرز التالية. أولا no assurance packets received in correct sequence، يعني ماكو sequencing. عكس ال TCP sequencing. هسه إذا نجي هنا نقارن TCP وال UDP بالنسبة لل sequencing TCP عنده sequencing، ال UDP ما عنده. no guarantee packets received at all. بال TCP أوكي، بال UDP لا. no error checking checksum. بال TCP أوكي، بال UDP لا. فإذا نجي هنا نسويها بشكل أوضح. TCP UDP ال TCP موجود، ال UDP غير موجود. all packets حتكون received at destination. بال TCP اكو guarantee لهذا الموضوع، بال UDP غير مضمون هذا الموضوع. checksum error checksum. بال TCP هذا الموضوع أيضا guaranteed، بال UDP non guaranteed. لكن هو راح يكون more efficient بالنسبة مقارنة بال TCP. ليش؟ لأنه ما راح يضيع داتا أو وقت بالترانسميشن، ويكون useful بالابليكيشن اللي تحتاج great volume of data، مثلا video conferencing راح يكون very useful فيها. ال UDP segment 16 port source port 16 bit source port 16 bit port destination 16 bit للlength و 16 bit للchecksum و 34 64 bit للداتا. ولذلك هنا راح نشوف هو efficient. ليش؟ لأنه
بالبي سي بي راح يكون عنده الداتا اللي راح ينقلها هي 32 بت بالسيجمنت، بينما هنا السيجمنت راح تاخذ 34. إذا هنا جينا قارنا الافشنسي، هذا more efficient. الداتا هنا 32 بت، بينما هنا 64 بت. يعني اكو كل واحد له features اللي تساعد انه يستخدم، او في advantages و disadvantages. نجي للبروتوكول الثالث اللي هو الانترنت بروتوكول. ايضا هو network layer بروتوكول. TCP واليو دي بي كانوا transport layer بروتوكول، يسوي راوتنج للباكيتس اللي تستخدم ال IP address باستخدام ال IP address. يعني كل نود أو device من النتورك راح يكون مقترن ب IP address. بناء على هذا ال IP address راح يسوي routing بين ال source وال destination. enable TCP IP to enter network. The routers move IP packets from one network to another. inter network. شنو مصطلح انتر نتورك؟ احنا ذكرنا مثال انه انا عندي هنا نتورك مربوطة بها بي سي، وهنا نتورك مربوطة بها بي سي 2. هاي لها اي بي ادريس، ما اخذته من هاي النتورك. هاي لها اي بي ادريس اخر نطيب غير لون. assigned لها من هذا النتورك، فهو راح يمكنني انه ينقل هاي الداتا بين هاي النتورك وهاي النتورك اللي هما الكونكشن بيناتهم مثلا wide area network connection. فهو مكنني انه انقل الداتا من هذا السورس اللي عنده هذا الاي بي ادريس الى هذا الديستنيشن اللي عنده هذا الاي بي ادريس. unreliable، لكن هو الفكرة منه انه مو يسوي checking و sequencing. هذا الموضوع راح يكون باستخدام ال TCP connectionless protocol. احنا موضوع connection oriented راح نعتمد عليه بال TCP، فماكو اشكال. وذلك راح يكون no guaranteed data delivery no handshake. unreliable هو راح ينطي انه no guaranteed data delivery، والconnectionless protocol راح نستنتج منه no handshake process. بس احنا شنو انه اكو layer اعلى من النتورك layer او الانترنت layer اللي هو TCP/IP موديل، مقابله بالاو سي موديل النتورك layer. هم راح يكونوا مسؤولين عن sequencing والchecksum والhandshake protocol عمود نضمن انه الداتا delivered بصورة صحيحة للديستنيشن. ولذلك شوف هنا يقولك some higher level protocols provide reliability like TCP protocol transmission control protocol. ال IP datagram راح يتكون من version IHR differentiated service total length راح يكون 16 bit identification أيضا 16 bit flags
و fragment offset time to live TTL هاي نجي عليها ال IP نعطي indication إنه هو يا IP دا يستخدم سواء TCP أو IP header checksum source IP address destination IP address هناك كنا نستخدم source port number destination port number ليش؟ لأن كنا بال TCP layer وال UDP layer اللي هما ال transport layer protocols، بينما هنا انتقلنا للنتورك layer أو الإنترنت layer اللي هو دائما يشتغل بال IP addressing، ولذلك قمنا نستخدم source IP address و destination IP address، إنهم من جتي هاي مصدر هاي الباكيتس أو هذا الداتاجرام والديستنيشن اللي يريد يوصل له options و padding وداتا نفس اللي شفناه بال TCP. أكو مصطلح شفناه ال time to live data time to live. The time to live decreases by 1 for each router that packet passes through اللي هو hop. شلون يعني؟ مثلا أنا عندي هاي الداتا راح تسوي هي already وين PC1 راح تنتقل إلى R1 بعدها إلى R2 بعدها إلى R3 من ثم إلى R4 بعدين توصل destination PC2. فمن تنتقل مثلا التايم تو لايف هو already I think هو 774 بس ما متأكد من الرقم صراحة، بس خلنا نعتمد، خلنا ناخذ رقم راندوم. هسه هنا TTL هي 774 من تنتقل توصل إلى راوتر 1 هنا TTL راح تساوي 773 يعني كل ما تعبر هوب راح ينقص منها واحد، بعد تعبر هذا الهوب بعدها لهذا الهوب بعدها لهذا الهوب. زين هسه هنا معناته اوكي من جدتي عبرت هذا الهوب ايش راح يصير TTL 772. طيب وصلت لهنا عبرت هذا الهوب وصلت لهنا TTL راح تكون 771 عبرت إلى هذا الهوب لهذا الهوب هنا TTL راح تساوي 770 وصلت إلى هذا الهوب صارت TTL 769 فنعطت indication إنه شقد الهوب كاونت اللي اشتغلت فيه. من ال TTL توصل للصفر باكت راح تسوي discarded أو تهمل. شلون؟ أو شنو الفايدة من هاي؟ يعني خلينا نقول هنا الباكت افترت، خلينا ناخذ هذا المثال، خلينا نقول افترت في النتورك وصلت إلى هذا R1 وبعدين هاي PC هنا وصلت الباكت والTTL ما نعرف منهاش كم هو النتورك كلش كبيرة واحد. من دخلت هذا الراوتر وطلعت TTL هنا سوري خلينا نقول وصلت طلعت من النتورك هي TTL بس خلي امسح شوي صارت خربطة.
PC 1. هاي فد نتورك، الهوب كام مالتها كلش كبير، وصلت إلى R1، من R1 إلى PC 2 اللي هي هذا عندنا، هذا السورس وهذا الديستنيشن. طيب هي وصلت لهنا، time to live يساوي 1 بعد ما داخل هذا الراوتر. من تدخل هذا الراوتر مجرد ما تعبره هنا ايش راح يصير؟ وصلت لي البي سي لحد البي سي، يعني بس تعبر الراوتر راح توصل البي سي، لكن صار time to live حيساوي 0. فإذا هاي الباكيت راح يسوي لها discard، يهملها وما يوصلها. ولذلك النتورك ديزاينر لازم موضوع time to live ياخذ بالحسبان، وهاي يعني بالادفانس نتوركينج راح تلاحظون هذا الشيء. طبعا سوري بقى عندنا موضوع ال source destination IP address used to deliver back data and response. ليش؟ لأنه أنا قلت له إنه من السورس مال ال IP عمود إذا يريد يسوي عنده response لهذا الداتا اللي اندزت عمود يقدر يسوي response. ICMP Internet Control Message Protocol هو Network Layer Protocol، يسوي ريبورت للداتا ديليفري سواء success أو failure. ال ICMP احنا بصورة عامة نستخدمه ping، واحد من الابليكيشنز مال ICMP protocol. مثلا هاي كمثال انه عمود اوضح لكم ال ICMP هو شنو يسوي announcement انه الترانسميشن هل نجح ام فشل. البينج احنا اذا نريد نشوف انه اكو كونكشن، مثلا عندنا PC1 مربوطة على سويتش إلى PC2. زين ال IP مال PC1 خلينا نقول 10.10.10.1. هنا 10.10.10.2. أنا شلون أقدر أعرف إنه هل أكو راوت أو طريقة بين هذا وهذا؟ راح أجي أسوي بينج. هاي طبعا كنا مجربيها بالحاسبة. أني هاي وين؟ هاي PC1 بينج 10.10.10.2 ونضيف وياها -T. فإذا راح يعطيني إنه ريسبونس أو يعطيني يقول لي لا. أو أيضا لاحظوا البينج إنه ما نقدر نسوي يعني راح ينطينا indication عن time to life. راح أعطيكم فد مثال عن البينج. سوري نرجع هنا، راح أسوي بينج على الراوتر مال البيت. ماكو كونكشن، ما لنا مكان. على العموم يعني هي الفكرة إنه يعطيكم فد indication. سوري ما صارت، بعدين تشيك شنو الإشكال بالنتورك. نرجع نسوي announcement عن network congestion إذا أكو اختناقات بالترافيك فد معينة، إنه data failing توصل لل destination، سواء إنه destination غير شغال أو اللينك مقطوع بينه وبين destination. وأيضا ينطي indication عن time to live سواء إذا كان أكو موجود أو expire. ال ICMP ما يسوي correction للإيرور، مجرد ينطيني indication عن الموجود، ولذلك هو يعتبر network problem troubleshooting. IGMP Internet Group Management Protocol أيضا هو network layer protocol، يسوي manage multicasting. شنو هو المالتي بالنتورك؟
اكو شي مهم خليني اشرح لكم اياه، بما انه جينا على موضوع المالتي كاستنج. مثلا انا هذا راوتر مربوط على سويتش، بي سي 1 بي سي 2 بي سي 3 والى حد نقول بي سي 20. انا عندي نوعين من الكاستنج، اكو برودكاستنج والمالتي كاستنج. شنو الفرق بينهم؟ خلينا نجي نعتبر انه هذا الراوتر عنده داتا او مثل مسج يريد يوصلها لكل ديفايس مربوط بهاي النتورك. فايش راح يسوي؟ راح يسوي برودكاستنج. فاذا برودكاستنج انه انا عندي مسج واريد اوصلها لكل النتورك. طبعا البرودكاستنج بطبيعته انه راح ياخذ يقلل الافشنسي مال النتورك. ليش؟ لان اكو جزء من الترافيك او من الكاباسيتي او من الباند مال اللينكات انحجزت لهاي الداتا، وهي مرات غير ضرورية، اكو ديفايسز ما تحتاجها. ولذلك أنا أشوف منو اللي يحتاج أنا كراوتر وشي إنه بيدي أو إنه دا أتحكم بالراوتس، وأشوف منو اللي يحتاجه. مثلا بس بي سي 20 وبي سي 2 أسوي مالتي كاستنج إلى بي سي 2 زائد بي سي 20 اللي هم أحتاجهم. يعني بدل ما أدز ال20 حاسب فد ترافيك عالي راح يصير بالنتورك وتقلل الافشنسي مال النتورك، لا أنا دا أحتاج أدز إلى بي سي 2 وبي سي 20، فأستخدم المالتي كاستنج. فمنو اللي يدير أو يتحكم بالمالتي كاستنج؟ ال IGMP Internet Group Management Protocol allows one node to send data to defined group of nodes. هنا بالحالة مالتنا هو شنو؟ سمح للراوتر يدز الداتا، يدز فالداتا إلى بي سي 20 و بي سي 2 to define the group of network nodes. منو النود عندي هنا بهذا المثال؟ بي سي 2 زائد بي سي 20. ليش قلنا انه النود is any device connected to network. يستخدم بالإنترنت تيليكونفرنسينج، يعني أنا أحتاج أسوي تيليكونفرنسينج between 3 nodes. يعني مثلا من بالمثال مالتنا هنا نرجع إنه أنا أريد أسوي فيديو كونكشن بين بي سي 20 وبي سي 1 وبي سي 2. فالباكيتس مال هذا الفيديو راح تندز إلى بي سي 2 وبي سي 1. ليش؟ لأن أنا أريد أسوي فيديو كونكشن من 20 إلى 2 و1. فال IGMP هو راح يكون مسؤول عن هذا الموضوع. أو إنه إذا الراوترز تريد تسوي reports to each other، يعني الراوترز عندها مسج محددة تنطي indication إلى each other. فأني بما إنه هي راوترز، هذا راوتر 1 هذا راوتر 2 هذا راوتر 3، أكو بيناتهم هاي connections وكل واحد بيه switches، ورا switch أكو PC أيضا هنا switch و PC، هذا switch أيضا هنا عندي switch ورا PC. فأني هاي الانفورميشن ما أريد توصل لا للسويتش
ولا للبي سي، ولا هذا سويتش ولا هاي البي سي، ولا هذا سويتش ولا هاي البي سي. أنا هاي الانفورميشن أريد توصل من R1 إلى R2 و R3، يعني عنده 2 destination، فراح استخدم ال IGMP. ال ARP Address Resolution Protocol. أيضا هو Network Layer Protocol، هو عبارة عن database يسوي يخزن MAC address وال IP address، يعني يستخلص ال MAC address obtains MAC address from IP address، وينخزن شيء يعرف بال ARP cache. الكمبيوتر already، يعني الكمبيوترز مالتنا already تسوي بيها ARP cache وتحفظ هاي الداتا، وأكو ARP documentation إذا تريد يعني تشيكها أكو two commands. ARP demonstration هنا عندنا سوري، ARP -D يسوي clear للكاش مال ARP -A يسوي show لل ARP الموجود عندنا. والreverse ARP reverse address resolution protocol، احنا قلنا ال ARP يسوي conversion من ياخذ ال MAC address from IP. الريفيرس ARP من كلمة reverse هياخذ ال IP from ال MAC address. ولذلك إذا جينا لاحظنا إنه يسوي obtain لل IP من ال MAC address، فنقدر نستخدمه ك DHCP، وبعدين راح نشوف شلون. ليش؟ لأنه إحنا أخذنا IP من هذا الماك ادريس، فأنا حصلت IP، ففكرة أن أحصل IP هي فكرة DHCP، يعني assigning IP automatically. طبعا هنا أكو شيء يعني أريد أرويكم هذا كراوتر، راح أرويكم ال ARP table مالته. شوف هنا شو مسوي، هذا الراوتر شكو جهاز متصل بيه، حاط ال IP مالته، عنده ال IP هو already موجود لأنه من نتورك حصل الانفورميشن مال IP، وبما أنه هو دز إلى باكيتس واستلم منه باكيتس راح يعرف الماك أدريس مالته فينزله بالداتابيز مالته اللي هو هذا ال ARP كاش. خلينا نجرب مرة أخرى شغلة البينج، نجرب على ال 11، بس أريد أرويكم موضوع البينج أيضا مدى احتمال موقف البورت من الراوتر. فلهنا انتهى الجزء الأول، وإن شاء الله نشوفكم فيديوهات بالجزء الثاني من الشابتر الثالث.